أسماء الإشارة الصف الأول ابتدائي الترم الثاني هذا وهذه. السلام عليكم حبايبي الحلوين، عاملين ايه؟ أهلا بكم في قناتكم التعليمية قناة طيور الجنة. إن شاء الله قبل ما تبدأ ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد من قناتك ايه؟ طيور الجنة. النهارده بقى هجيب لكم أغنية جميلة جدا هتعجبكم كتير، بتقول ايه؟ لما نيجي نشاور يلا بينا نفكر، هذا للمذكر هذه للمؤنث أو جمعي مش بيفكر، هاتان اتنين مؤنث هذان اتنين مذكر، هؤلاء للجماعة لما تكون بتفكر، تلك بعيد مؤنث تلك بعيد مؤنث وجمعي مش بيفكر، ذاك بعيد مذكر ذلك أبعد أكتر، أولئك جمع بعيد مؤنث أو مذكر. انت بقى لو شاطر تحفظها عشان تسهل عليك أسماء الإشارة. طب انت عرفت الأغنية؟ طب جميل، تعال بقى نشرحها كده بالأمثلة. بص كده معايا، شايف الفيل ده؟ هنشاور عليه نقول ايه؟ هذا، نقول ايه؟ هذا فيل، هذا فيل. قول بقى معايا كده، هذا فيل، هذا فيل. قول يلا معايا، هذا فيل، هذا فيل. حلو. ليه قلنا هذا؟ عشان هو مذكر يعني ايه مذكر؟ يعني مذكر مثلا زي راجل، يعني زي بابا مثلا. طيب يبقى بابا مذكر، امال ماما ايه؟ مؤنث. شطار. المؤنث ده ممكن يكون بيولد او بيبيض، او لما نتكلم عليه نقول شكله ولا شكلها. المؤنث نقول شكلها، المذكر نقول شكله. خلاص؟ شكله كذا. طب يلا بينا، الولد ده شايفينه؟ هتشوفين الولد ده؟ نشاور عليه نقول ايه؟ هذا مين؟ ياسين. ازيك يا ياسين، عامل ايه؟ هذا ياسين. ليه قلنا هذا؟ عشان هو مذكر. شطار. طب يلا بينا، شايفين الولد ده؟ هنقول ايه؟ هذا مين؟ هذا مصطفى. هذا مصطفى. ليه قلنا مصطفى؟ عشان هو مذكر. تمام؟ يلا نشاور على القصة ده نقول ايه؟ هذا ايه؟ هذا قصر. ليه قلنا هذا قصر؟ عشان هو مذكر. نقول القصر شكله ولا شكلها؟ القصر شكله جميل ولا شكلها جميل؟ يبقى قلت شكله يبقى مذكر، لو قلت شكلها يبقى ايه؟ مؤنث. القصر بيلد بيبيض؟ لا. طيب شايفين الجميلة دي؟ ايه دي فراشة. شاور عليها قول ايه؟ هذه. تقولوا ايه؟ هذه ايه؟ فراشة. هذه ايه؟ فراشة. هذه فراشة. طيب لو قلت هذه فراشة يا شطار، قلنا ليه هذه؟ عشان هي مؤنث. هي ايه؟ مؤنث. بتبيض الفراشة دي. شايفين البنت الشاطرة دي؟ نقول شاور على هذه مين؟ رنا. عاملة ايه يا رنا؟ نورة يا رنا. هذه رنا. قلنا ليه هذه؟ عشان هي مؤنث. شطار. شايفين العصفورة دي؟ شاور عليها ونقول ايه؟ هذه ايه؟ عصفورة. هذه عصفورة. شطار. ليه قلنا هذه؟ عشان هي مؤنث. تعال بقى ناخده تدريب دلوقتي. يلا بينا نشوف الشاطرين هيكتبوا اسم الإشارة هنا ايه. بسم الله. يلا صديقي نقول ايه؟ شاطرين. هذا. ليه هذا؟ عشان هو مذكر. قطة. نقول ايه؟ هذه. شطار. ليه قلنا هذه؟ عشان هي مؤنث. انا عاوزك توقف الفيديو وتحل الأسئلة ديت لوحدك كده عشان تبقى شاطر. تمام؟ طب يلا بينا. فراشة. نقول ايه فراشة؟ ايوه هذه عشان هي مؤنث. طب يلا نشاور على رجل ونقول ايه؟ هذا. ليه قلنا هذا؟ عشان هو مذكر. يبقى هذا رجل. يلا بينا نوصله هذا وهذه بالصور اللي تتناسب معهم. شايف الحمامة؟ فيل، نخلة، كرسي. يلا هنشاوره على نشاوره على ايه؟ قلنا يلا قول معايا كده مع السهم. هذه نخلة. هذه ايه؟ نخلة. طب هذه ايه كمان؟ شطار. هذه تمشي معايا دول؟ ايوه الحمامة عشان مؤنث بتبيض. شطار. هذه حمامة. شطار. طيب هذا ايه؟ كرسي. هذا كرسي. طب والفيل؟ هذا فيل. هذا فيل. قول يلا مع السهم تاني. هذا كرسي. هذا فيل. هذه نخلة. هذه حمامة. تعال النهارده وصلنا لسؤال حلقتنا. لو انت عرفته اكتب بقى إجابة السؤال يا سنة أولى وتبقوا شاطرين كده. نقول طالبة مهذبة. أشاور عليها أقول هذا ولا هذه. سهل الدرس؟ إن شاء الله انتظركم فيديوهات جديدة
ما تنساش تكون مشترك في قناتك طيور الجنة، وتفعل زر الجرس، تعمل لايك للفيديو، وتشترك في قناتك طيور الجنة مع تحسس علي. انتظر مزيد من الفيديوهات. مع السلامة.